انا déjà مثلت من قبل مسلسل، كنت بطوله، دور بطوله مع الفنان اللبناني وسام الصباغ. وما انعرضش لاسباب في ادارة الانتاج وهكا، يعني كنت déjà في التمثيل. جرح كبير اصلا اللي خلاتني نمد فيها هكاك، انها قصة بالك اول مرة راح نحكيها، انه صح عشت عفسه تشبه الهكاك. عشت حاجة تاع نكون قاعدة بين ناس، والناس هذو كامل كل واحد كيفاه ناويلي الحيله، وانا عارفه بصح مش حابة نهدر. فالكليب هذا هدرت وش ما قدرتش نهدر هذيك السنين اللي فاتت. فالناس المعنية بالامر يعني تقدر تقول معظمهم عرفت اني نحكي عليهم. فهي قصة ما حاجة داخلي حكيتها اكثر من انها اغنية انها تعمل ضجه او انها تكون زيادة في رصيدي الفني. لا، هو message داخلي كان من سنين كما نقولوا داخلي وخرجته. القصة تاع الخيانة هذيك. هي مش خيانة حبيب، لكن حطيت انواع الخيانات اللي مريت بها كاع، الصديقة كيف. هذه هي حكاية، c'est طلع هذاك التمثيل.